بسم الله الرحمن الرحيم. حكينا شوية على ال purge، قلنا نتاع الجيليرا هذه زاد 125. في صورة ما معناتها الرادياتير ما يسخنش نتاع السكوتير، نوليو نشوفوا عندنا ال courroie هذايا نجمو نلقاوه مقطع، فهمت؟ ال courroie اللي هو السبتة، هذا ال chaîne هذه اللي هي دور لنا ال pompe à eau، دور nécessaire pompe à eau تدور مع ال vilebrequin، وهذيك ال pignon نتاعها كورونا يتقطع لنا هذاك، تولي ال pompe à huile ما تمشيش وال pompe à eau ما يمشيوش الاثنين، يولي الرادياتير نلقاوه بارد. نتفاقدوا ال courroie نتاعنا بالنسبة للتيفون، بالنسبة للجيليرا، بالنسبة معناتها للطليان، هذوما عندهم ال courroie، ال pompe à eau نتاعهم تدور بال courroie، فما اللي تدور بال pignon، فما pignon هكايا بلاستيك كورونا صغيرة فيها نقب زاد هذيك، فما بعد ساعات تفسد لنا بلاصة l'axe هذا، ال goupille هذيا تلقاها تترحى كيما هذه مثلا، تفسد جملة، تولي رادياتير ما تسخنش، نبدلو هذيك ولا نبدلو nécessaire pompe à eau. توا كي نوريكم كي نجيو نعملو نخدمو ابريليا، تو نوريكم في الابريليا ولا في النيترو، معناتها في الياماها كل واحدة البومب نتاعها كيفاش nécessaire. هذه التوربين نتاعها فما انواع واشكال، هذه نوع اخر، هذه نتاع الكاتانا اللي دور الماء، هذه نتاع كاتانا تاع سوزوكي، عندنا برشا انواع. عندنا زاد ال pignon هذه تدور في الماجستي، عندنا les pignons اللي يدوروا يفسدوا les dents نتاعهم يفسدوا، يعني فما برشا انواع. هذه نتاع الجيليرا pignon، هذه التوربين، هذه بال courroie تدور gauche. معناتها كيف الرادياتور ما يسخنش نتاع السكوتير نوليو نلتجئوا نشوفوا شنو السبب. الماء ما يطلعناش للرادياتور باش يبرد ويرجع، ما يدورش الماء، لازم يكون فما circuit fermé يدور على روحه، الماء يطلع للرادياتور ويرجع لل moteur لل pompe à eau، وال pompe à eau تدور، معناتها هي relais ال pompe à eau مربوطة بالموتور، يا مربوطة ب courroie ولا مربوطة ب pignon plastique ولا مربوطة بالكورونا هذه بلاستيك. نتفاقدوا هذا من ثلاثة. والسلام عليكم.